صباح الفل عليكم. خليني النهارده اقول لكم على مفاجاه من المفاجآت اللي انا ما كنتش متوقعها. قلت امسك كده عوائد او اعمل مقارنه سريعه ما بين عوائد الاوعيه الداخليه المختلفه اللي موجوده في مصر، وحطيت هنا اوعيه اساسيه للمقارنه. الدولار، لو كنت احتفظت بالدولار من اول السنه كان هيجيب لك عائد قد ايه؟ ذهب واي جي اكس 30 او مؤشر البورصه الرئيسي المصريه، وكمان اي جي اكس 70. وقلت عشان اعمل تويست احط لكم معاها برضو عوائد الاس ام بي 500 او المؤشر الرئيسي للبورصه الامريكيه برضو معانا في المقارنه، هيبقى شكله عامل ازاي. وخليني اقول لكم على الارقام المفاجاه اللي ممكن تصدم ناس كتيره، ودي برضو مش نصيحه انك تعمل اي حاجه، انا مجرد هعرض لكم الارقام والحكم في الاخر ليكم. كل الارقام اللي انا هتكلم عليها هي ارقام يير تو ديت. يعني ايه يير تو ديت؟ يعني من اول السنه، من اول 1/1/2026 لغايه تاريخ النهارده او تاريخ امبارح اللي هو 8/5/2026. هنبتدي بالبورصه المصريه، هنبتدي باي جي اكس 30 محقق حتى جلسه الخميس او جلسه الاربعاء عشان امبارح كان اجازه 28% يير تو ديت. يعني لو كنت حطيت مليون جنيه في المؤشر الرئيسي كان هيرجع لك فوق المليون جنيه 280 ألف جنيه. وانا ليه اخترت المؤشر الرئيسي؟ عشان انا بفترض ان انت ما تفهمش في اي حاجة في التحليل المالي، فمعرفتش تختار اي اسهم، وفي نفس الوقت ولا بتفهم في التحليل الفني، فانت ما عندش اي نوع من التريدنج. انت حطيت الفلوس في اول السنة، وجيت النهارده يوم الجمعه بعد الصلاه دخلت تبص على المحفظه بتاعتك، شفت فلوسك زادت قد ايه من غير ما تعمل اي مجهود. اي جي اكس 70 مؤشر الاسهم الصغيره جاب حوالي 10%، يعني حوالي 100,000 جنيه في ال5 شهور دول او في ال4 شهور وحته. الذهب جاب في المتوسط 10% او 9.7%، يعني حوالي 100,000 جنيه. بس ده انا مش واخد واحد في اعتباري سعر صرف العمله. فانت لو حسبت السعر العالمي هضيف عليه فرق العملة اللي حصل او فرق زيادة الدولار مقابل الجنيه. احنا النهاردة بنتكلم في متوسط بعد برضه جلسة امبارح اللي الدولار نزل فيها شوية من 53 وكسور ل 52 و60 تقريبا، نزل حوالي جنيه. هنتكلم برضه في 10% كمان، 10 و10 يعني بنتكلم في حوالي 20%. فانت النهاردة لو كنت استثمرت مليون جنيه كانوا هيزيدوا في الذهب حوالي 200,000 جنيه من أول السنة لحد دلوقتي، بافتراض السعر اللي قفل عليه امبارح اللي هو 4700 دولار للأونصة. الاس ام بي 500 قفل امبارح برضو على حوالي 7% يير تو ديت او عائد 7% زياده، وهنضيف عليه برضو فرق الدولار مقابل الجنيه 10%. يعني لو كنت استثمرت الفلوس دي في الاس ام بي 500 او مؤشر البورصه الرئيسي في امريكا كان فلوسك هتزيد بنسبه 17%. يبقى انا بحاول هنا اقول ايه، او مش بحاول اقول حاجه، اعلى عائد كان اي جي اكس 30 28%، يليه الذهب بنسبة 20% عشان جزء منه فرق عملة وجزء منه زيادة في سعر الذهب. رقم 3 مؤشر البورصة الأمريكية الاس ام بي 500 زاد بنسبة حوالي 17%، مقسومين ما بين ال7% الزيادة الأورجانيك و10% الزيادة اللي حصلت بسبب برضو صرف العملة. طب انا هكلمكم على كام سهم كده كامثله عملوا عوائد قد ايه في نفس المده دي يير تو ديت. هنبتدي باول سهم عندنا، شركه مصر الجديده للاسكان والتعمير، 94% عائد يير تو ديت من اول السنه لحد دلوقتي. يعني لو كنت حطيت مليون جنيه كان هيجي لك 930 الف جنيه. يليها سهم راية القبضه 88%، يعني لو كنت حطيت مليون جنيه كان هيجي لك فوقيهم 880 الف جنيه. شركه ابو قير للاسمده 63% عائد، وراسكوم كونستراكشن 54%، بالم هيلز 54%، بنك ابو ظبي 51%، المصرية اتصالات 47%، رميدة او شركة العاشر من رمضان 43%، بنك السي اي بي 37%، وراسكوم ديفلوبمنت 32%. انا جبت لكم كده التوب 10 بس يير تو ديت، ما بصيتش على سنه، ما بصيتش على 3 سنين، ما بصيتش على اي حاجه تانية، بتكلم من اول السنه حتى تاريخه. ليه انا بقول الكلام ده؟ بقول الكلام ده عشان بس اكسر وهم او اسطوره العقار، اسطوره الاستثمار في الذهب، واسطوره الاستثمار في البنك، او ان انا اعمل شهادات بنكيه. ليه؟ ده ان يدل على شيء، يدل على ان السوق المصري سوق قوي جدا، في فرص كبيره جدا، الواحد ممكن يعمل منه فلوس. مش هتنططك في السلم المادي او الاجتماعي زي ما انا اتكلمت قبل كده بشكل كبير، والزيادات دي غير قابله للتكرار بسهوله، وتبقى محظوظ لو انت دخلت في سهم من الاسهم دي وطلع معاك بناء على دراسات ماليه او دراسات فنيه. سهل قوي ان انت يعني تبقى محظوظ كل مره وتخش حاجه زي كده وتعرف تضاعف فلوسك. ولكن
انا بديكوا الامثله دي عشان اوريكم ان بس الذهب اللي هو ولا بياكل ولا بيشرب، والعقار نفس الكلام اللي هو ولا بياكل ولا بيشرب، اللي هو الابن البار، كل الحاجات دي كلها افكار وهميه احنا متعودين عليها او احنا اتربينا عليها. عملت عوائد حلوه جدا السنين اللي فاتت، بس مش شرط انها تعمل عوائد كبيره السنين اللي جايه. زائد مشكلتي الاساسيه معاها ان هي ما بتخشش في دوره الاقتصاد، سواء كان الذهب او العقار. وانس ان انت او اول ما انت خلاص بتستلمه، خلاص هو ما بيدورش الا لو عقار تجاري او اداري، ساعتها بتعرف تاجره وتعرف تشغله ويعرف يجيب لك عائد. ولكن بقيه العقارات، امشي كده في اي شارع في مصر من الشوارع الرئيسيه او على الدائري، هتلاقي ملايين الوحدات المقفوله اللي للاسف مرمي فيها كميه مليارات في خرسانه وطوب، ولا تدر اي عائد على الاقتصاد المصري، وخلاص اتبنت فمش داخله في السايكل. نفس الكلام كميه الذهب اللي مرمي في البيوت او في خزن بنوك او في وثائق او غيره، كل دي برضو فلوس متوقفة، مجرد تداول بيتم ما بين الناس وبعضيها في السلعة دي اللي هي مجرد بتحفظ القيمة، لكن هي برضو ما بتخشش في اي صناعات. وهي دي مشكلتي برضو الاساسية مع الذهب. ومع ذلك انا برضو مؤخرا ابتديت احتفظ بجزء من مدخراتي مش استثماراتي في ذهب، ولا تزيد النسبة دي عن 10 ل 15%، ولو زادت بحاول اقللها او اظبطها شوية تبقى اوازنها مع بقيه الحاجات التانية. هل البورصه المصريه هتكمل بهذا الشكل؟ معرفش. زي ما قلت لكم البورصه المصريه زادت 28% يير تو ديت، يعني تخطت كل اذون الخزانه وكل الشهادات البنكيه اللي موجوده في مصر بحوالي ضعف. هل هتكمل؟ هل هيحصل تصحيح؟ الله اعلم. دي مش نصيحه خالص بالشراء، ولكن انا بقول لكم فرص موجوده. النهارده حجم المتعاملين او المسجلين في البورصه المصريه اقل من 1% من اجمالي عدد السكان، يعني بنتكلم في حوالي اقل من مليون بني ادم مسجلين في البورصه. من ال 100 مليون او ال 110 مليون اقل من مليون. النسبه دي لو بصوا يا جماعه الدول اللي حوالينا، حتى بص على السعوديه مثلا، نسبه المتداولين فيها من عدد السكان بتتخطى ال 20 25%، والهند نفس الكلام، بنتكلم في حوالي 10% من السكان، يعني فوق ال 100 مليون متداول في البورصه الهنديه. نفس الكلام في امريكا. فقولوا معايا لو الواحد في المية دي بقت 5%، مش هقول 10%، يعني 5 مليون مصري بدل النهارده حوالي 800 900 الف مصري بس اللي مسجلين في البورصه. طيب لو تخيلنا بقى الرقم ده وصل لحوالي 5 6 مليون مصري، متخيلين حجم السيوله هيبقى شكله عامل ازاي لو الفلوس دي كلها دخلت البورصه المصريه او الاسواق المصريه او الشركات المصريه، بدل ما كانت بتروح للمستريحين او بتوع توظيف الاموال اللي بيضربوا فلوس الناس ويجروا. قالوا انتوا متخيلين البورصه ممكن تنطلق تروح فين؟ متخيلين العوائد ممكن تحصل فين؟ انا بقول الكلام ده عشان اوضح ان اللي فات حاجه واللي جاي حاجه تانية، وكل المؤشرات بتقول ان في زياده كبيره جدا بتحصل في عدد المسجلين كل سنه. مش هننكر ان التطبيقات اللي اتعملت مؤخرا اخر سنتين ثلاثه هي اللي زودت نسب الريتيل او القطاع التجزئه اللي احنا بنسميه قطاع اللي هو الافراد، يعني هو ده اللي زود. كان زمان البورصه المصريه بتعتمد بشكل اساسي على المؤسسات، يقول لك المؤسسات رمت النهارده والمؤسسات نزلت اشترت، والكلام اللي احنا عارفينه ده، الكلام ده انا اعرفه من 2010 و11 و12. النهارده مش كده. النهارده حتى لو المؤسسات الاجنبيه او المستثمرين العرب او المؤسسات المصريه رمت، الريتيل النهارده قوي جدا، فيقدر يلحق السوق وما يحصلش فيه نزولات كبيره او طلوعات كبيره. اللي النهارده وانت قاعد مكانك مش زي زمان، ما بقتش محتاج ان حد ينزل لك او انت تروح لمكتب سمسارة وتمضي على 50,000 ورقة وامضاءات وكي واي سي لازم تعمله بنفسك. كل ده ما بقاش موجود النهارده. انت النهارده بتقدر تعمل حساب تداول على منصة من منصات التداول في 10 دقايق، اقل من 10 دقايق، بمنتهى السهولة. وتقدر تحول فلوس بمنتهى السهوله، ولا بتروح تعمل ايداع بنفسك في البنك، ولا تروح تسحب فلوس بنفسك في البنك، ولا في اي حاجه. فالنهارده انت مالكش حجه. والنهارده في كميه صناديق تقدر تستثمر فيها من غير ما تكون بتفهم في اي حاجه، صناديق اسهم، صناديق اذون خزانه، صناديق ذهب، حتى صناديق الفضه بقت موجوده. فمالكش اي حجه ان انت تحوش وتدخر جزء من مرتبك كل شهر، بدل ما كنت بتحطه في جمعيه عشان تقبضها بعد 10 شهور من غير ما يكون في اي عائد على الكلام ده، تحطها احسن النهارده في حساب من حسابات شركات السمسارة دي، وتدخل جزء من الفلوس في أسهم، وتدخل جزء من الفلوس في أذون خزانة، أو جزء من الفلوس في ذهب، وحسابك قدامك تقدر تفتحه في أي يوم في أي لحظة، تقدر تضيف أو تنقص من الحساب ده بمنتهى السهولة، مفيش أي حجج. أنا النهاردة تاني بكسر وهم وأسطورة الوسائل التقليدية في الادخار. النهارده عوائد البورصه تخطت اي عوائد ممكن تحصل في خلال السنين اللي فاتوا. في اسهم النهارده زي مثلا شركه زي طلعت مصطفى عامله 6 اكس، يعني سعرها تضاعف اكتر من 6 مرات في خلال ال3 4 سنين اللي فاتوا. واخيرا انت ما فاتكش القطار.
هو ما فاتكش حاجه. القطر صحيح زاد في اخر 3 4 سنين بسبب تعويمات وبسبب دخول استثمارات كبيره خليجيه وغيرها في السوق المصريه، ولكن انا في تصوري اللي جاي حاجه تانية خالص. بالنسب اللي احنا شايفينها من زياده عدد المتداولين والمسجلين في البورصه المصريه والسيوله اللي داخله من الافراد، السوق هيروح في حته تانية مع الطروحات، مع الابلكيشنز الكتيره اللي هي كلها النهارده، واختار الابلكيشنز اللي متوافق عليها من هيئه الرقابه الماليه. تاني، دول سماسرة، دول لا يمتلكوا الا الاداره، لكن انت صاحب وثيقه سواء مع شركه اكس او واي او زد من شركات السمسره في البورصه المصريه، انت بتمتلك صك او سهم في الشركه دي. فما تقلقش، شركات السمسره حتى لو قفلت النهارده انت فلوسك او الوثائق بتاعتك دي هتفضل موجوده. زي ما انت كده بتراهن ان الذهب هيفضل مكمل على طول، وده طبعا مش هيحصل فور ايفر او مش هيحصل الى الابد، يبقى تراهن احسن على الشركات المصريه اللي شغاله، وخصوصا الشركات الكبيره اللي شغاله وبتكسب وبتبيع وبتتوسع جوه مصر وبره مصر، زي الاسهم اللي احنا ذكرناها. مساء الفل عليكم.